مين فينا ما شافش واستمتع برؤية المخرج جيمس كاميرون عن قصة حب حصلت على أشهر سفينة في التاريخ، سفينة تايتانيك، ولم تنتابه العديد من المشاعر زي الخوف والرهبة لما شاف السفينة بتغرق في المية وحواليها الغواصات بتاخد صور ليها، أو مثلا لحظة اصطدام السفينة بالجبل الجليدي ومعاناة وصراع الركاب اليائسين من النجاة والخلاص بسبب مية المحيط المتجمدة. أكيد الفيلم ده أعاد إلى الأذهان اهتمام منسي بهذه السفينة المنكوبة اللي غرقت في أول رحلة ليها في المحيط ومعاها 1500 شخص من أصل 2300، وتعتبر دي أسوأ كارثة بحرية حصلت على مدار التاريخ. لسنين كتيرة فضلت السفينة دي في أعماق المحيط على عمق أكتر من 4 كيلومتر تحت المية، وغابت عن الأذهان لحد ما نجحت بعثة أمريكية فرنسية إيجاد حيطان سفينة تايتانيك ليتم حل لغز مكان ركود السفينة ويبدأ تحقيق تاني مثير للجدل حول أسباب غرق السفينة. وبداية الفيديو بقى من هنا. بس لو أول مرة تدخل القناة عندي فأنا مارك مجدي، متنساش بقى اللايك الجميل بتاعك عشان ده فعلا بيشجع، ويلا بينا نبدأ الفيديو. كانت القصة المعروفة لفترة طويلة جدا ولحد دلوقتي إن سبب غرق تايتانيك هو اصطدامها بجبل جليدي، وده سبب فتحة كبيرة جدا وأدى لغرقها، وهو ده اللي عرفناه وعرفه العالم كله، وهو ده اللي شفناه في الأفلام وأغلب الوثائقيات عن السفينة المنكوبة. ولكن كل الكلام ده اتغير بعد ما اكتشفوا حطام السفينة وبعد العديد من البعثات بالغوص للسفينة عشان يطلعوا بأدلة جديدة بتدعم النظريات الجديدة. ده غير ان حطام السفينة خلى ناس كتيرة تركز على تفاصيل ما كانوش شايفينها اصلا. لو جيت حطيت سفينة تايتانيك جنب سفينة اولمبيك هتشوف سفينتين توأم، ومش هتقدر تميز بينهم غير بحاجات بسيطة زي مثلا عدد فتحات الشبابيك. لذلك سهل قوي ابدال السفينتين من غير ما حد ياخد باله. لا ثواني كده، رجع لي تاني، انت قلت ايه؟ ابدال؟ زي ما سمعت بالظبط، ابدال. في علماء بتقول ان السفينه اللي نعرفها باسم تايتانيك واللي موجوده تحت الميه حاليا هي مش سفينه تايتانيك، هي اختها اولمبيك. وعشان تعرف السبب لازم نرجع لورا قبل غرق السفينه، وبالتحديد يوم 20 سبتمبر 1911. في اليوم ده اصطدمت سفينه اولمبيك بسفينه هوك قرب جزيره وايت، والحادثه دي سببت مشكلة كبيرة لصاحب السفينة، لأن لازم يسحب الخدمة من السفينة بعد الحادثة ويصلح فيها، والتصليحات دي هتأخر عملية إطلاق سفينة أهم منها وهي سفينة تايتانيك، فدي خسائر أكتر على الشركة، وما كانش معاهم فلوس تغطي كل التكلفة دي. فقالوا احنا نضرب عصفورين بحجر عشان نسترد الفلوس اللي خسرناها بسبب إخراج أولمبيك من الخدمة، والمبلغ اللي مش هيعرفوا ياخدوه من شركة التأمين بسبب الحادث. والخطة كانت كالآتي: استبدال سفينة تايتانيك بسفينة أولمبيك ونغرقها علشان ناخد تعويضات من شركة التأمين، ومحدش يعرف عن عملية الاستبدال إلا المسؤولين على الموضوع. والسفينتين شبه بعض بالظبط، هيغيروا بس اللوحات وإضافة حاجات بسيطة علشان الخدعة تكتمل، بحيث انهم غطوا الارضيه بسجاد سميك عشان اثار اقدام الاف المسافرين على ارضيه اولمبيك علشان ما يبقاش فيه شكوك، وشويه حاجات تانية زي مثلا شالوا بعض الكابينات عشان تبقى زي تايتانيك بالظبط. ولكن الحاجه اللي ما قدروش يغيروها عدد الفتحات اللي في الدور الاخير. كمان العمال اللي كانوا شغالين في بناء السفينه اكدوا ان تم استبدال السفينه، وان مسؤولين الشركه هددوهم بانهم لو اتكلموا هيتاذوا. حاجه تانية، في امر غريب يخص سفينه كاليفورنيا، والسفينه دي اللي حملت بطاطين وملابس شتويه عشان تنقذ اللي ما غرقوش من تايتانيك، والسفينه دي قدرت تملي حجرتها بالفحم برغم ان في الوقت ده كان في ازمه كبيره في البلد بسبب قله الفحم. طب هنفترض ان هم اتصرفوا باي طريقه وقدروا يجيبوا فحم، مش المفروض بقى ان السفينه تبدا ببيع التذاكر عشان تكسب؟ ولكن لا، السفينه ما فتحتش باب استقبال الركاب اصلا. زي ما قلت لكم طلعت محمله بالملابس والبطاطين، والكلام ده قبل ما يحصل الحادثه وتايتانيك تغرق اصلا، يعني كانت ساعتها الدنيا تمام. طب هو القبطان بتاع السفينه كان عارف ان هو هيعدي على سفينه غرقانه وان اللي هيتنجوا من الحادثه هيحتاجوا هدوم وبطاطين؟ ده غير ان القبطان طلع من المينا في نفس طريق تايتانيك بالظبط. يبدو ان كان في خطه لانقاذ ركاب السفينه من الغرق، ولكن الظروف كانت ضدهم. طب بصوا دي، اي سفينه بعد ما بتخرج من الخدمه نهائيا بيتم تفكيكها بالكامل، بحيث لما خرجت سفينة أولمبيك سنة 1935 اللي هي تايتانيك أصلا اللي ما بحرتش، لقوا رقم الإطار بتاع السفينة هو 401، وده رقم تايتانيك، ورقم أولمبيك اللي كان مفروض يبقى موجود فهو رقم 400.
في اليوم اللي أبحرت فيه سفينة تايتانيك المستبدلة، أكتر من 50 شخص من الناس المهمة لغوا حجوزاتهم، ومن ضمنهم زوجة ملك السفينة. الله، ده كمان قالوا إن هم تعبانين، وبعد انطلاق السفينة اترصدوا إنهم في رحلة ترفيهية. أما عن حطام السفينة، ففي مصدر بيقول إن بينت صور للحطام إن حروف كلمة تايتانيك وقعت، وظهرت حروف كلمة أولمبيك محفورة على السفينة. الجدل في الموضوع ده مش هيبقى ليه آخر، والحقيقة مش هنعرف نتأكد منها تماما عشان الدليل مات مع أصحابها. أما لو أنت عاوز تتأكد بقى من الكلام، الحق نفسك واحجز رحلة غوص لحطام السفينة في المحيط عشان تشوف وتعاين بنفسك. وفي نهاية حلقتنا بقى، ما تنساش تعمل لايك عشان ده فعلا بيشجع، واعمل اشتراك في القناة وفعل زر الجرس عشان توصلك أي حاجة جديدة أنا هنزلها. أشوفكم الحلقة الجاية على خير.